الناس كلها تركز معايا. احنا المره اللي فاتت كنا حسبنا انواع الاحمال اللي ممكن تاثر على المنشا، وقلنا ان في 8 سلاسل وفي 4 رياح، تمام؟ وعملنا ما بينهم كمان لوس كومبينيشن في 3 انواع لاحمال التحميل. الحاله الاولانيه كانت 1 و4 لتر و1 6 لايت، شلنا منها 5 لتر لود. الحاله الثانيه قلنا هيبقى فيه معانا لتر لود، فقلنا هيبقى 1 12 لتر و1 28 لايت و1 28 لتر لود. وكلمه لتر المقصود بها ايه؟ ان انا هجيب فيها الزلازل كلها، يعني هكتبها كام مره المعادله؟ 12 مره، تمام؟ الحاله الثالثه بقى، تمام؟ قلنا 9 من 10 لتر وقلنا 1 و3 لتر. قلنا تاثير اللايف ويت في الحاله ديت هيبقى تاثير سلبي على المنشا، فشلناه خالص من المعادله، تمام؟ والمعادله دي برضه بتتكتب كام مره؟ 12 مره. يبقى احنا كده معادله فوق و12 في الحاله الثانيه و12 في الحاله الثالثه، يبقى كده عندنا 25 حاله. وعملنا حاله 26 جبنا منها ايه؟ الماكسيمم. دي اخر حاجه عملناها المره اللي فاتت. طب احنا دلوقتي عملنا خانات فقط في البرنامج لنوع الحمل، زي بالظبط كده لما قلت لك ان انا بعمل خانه اسمها ديد، انما بعد كده عاوز ابدا ادخل في الخانه دي ايه؟ اللود. طيب اول لود هنبدا نحسبه دلوقتي اللي هو حمل الزلازل. في طرق كتيره لحساب حمل الزلازل، تمام؟ منها الطريقه اللي الكود المصري بيحسب بيها اسمها statical equivalent method، او طريقه الحمل الاستاتيكي المكافئ، تمام؟ طريقه الحمل الاستاتيكي المكافئ، تمام؟ دي طريقه بنقدر نحسب منها اللتر لود. بس الطريقه دي لها يا جماعه مجموعه شروط كده. الاول لازم ناخد بالي من الشروط دي. اول شرط ان المنشأ اللي عندي ارتفاعه لا يزيد عن 100 متر. ارتفاع المنشأ ما يزيدش عن 100 متر. طيب تاني حاجه قال لك والله لو احنا جبنا اتش على بي، يعني ارتفاع المنشأ على العرض اللي هيأثر فيه الزلزال، قال لك الكلام دوت لا يزيد عن كام؟ لا يزيد عن 5. تمام؟ يعني ارتفاع المنشأ مثلا كان وليكن 30 متر، 30 متر على لو عرض المنشأ مثلا كام؟ اي مسافه بحيث ان اتش على بي لا تزيد عن كام؟ عن 5. طيب ثالث شرط قال لك والله لازم المنشأ اللي اثر عليه احمال زلازل ورياح بطريقه الحمل الاستاتيكي المكافئ، لازم المنشأ ده يكون يونيفورم. بمعنى ايه؟ ان انا مثلا بعمل 12 دور، لازم الواجهه كلها تكون منتظمه. ما ينفعش مثلا اعمل ال 12 دور على مساحه 30 متر، ما ينفعش اعمل مساحه المنشأ كله بالشكل ده. يعني انا لو عندي مثلا المنشأ كان كده، تمام؟ ال 12 دور كانوا يعني كلهم واجهه ثابته. ما ينفعش نيجي في دور مثلا نقوم ايه داخلين جوه المنشأ شويه كده، ما ينفعش نطلع فوق نبرز شويه، تمام؟ يبقى لازم ال 12 دور الواجهه كلها طالعه عليهم منتظمه. ما ينفعش نيجي في دور مثلا نلغي كابولي، نيجي في دور نزود كابولي، لا كلهم زي بعض بالظبط. ده معنى كلمه منشأ يونيفورم او منشأ منتظم. الحاجه الرابعه بقى قال لك الاستاتيكال سيستم، تمام؟ بيكون برضه منتظم. يعني ايه استاتيكال سيستم منتظم؟ يعني انا مثلا كنت عامل سقف الدور الاولاني كنت عامله مثلا فلات، سقف الدور الثاني ما ينفعش اغير بقى، يبقى لازم كل الارتفاعات او كل الادوار الاستاتيكال سيستم ثابت، كلهم فلات او كلهم سوليد او كلهم اي نوع ثاني من الاسهم، تمام؟ يبقى ده الاستاتيكال سيستم عندي يكون ثابت. كنت عامل مثلا شير وول او عامل حيطان او عامل عمدان، ما ينفعش اقول لما كده خالص في الادوار اللي فوق، تمام؟ يبقى الاستاتيكال سيستم معانا ثابت في كل الادوار. دول 4 شروط مهمه جدا لازم يكونوا متوفرين في المنشأ اللي عندي عشان نقدر ندخل عليه احمال الزلازل والرياح بطريقه الحمل الاستاتيكي المساعد، تمام؟ طيب انا خلاص حققت ال4 شروط، هنبدا بقى نشوف الطريقه ديت بنحسب بقى اللتر لود ازاي. المعادله اللي بنحسب بيها اللود ده اسمها دي بتساوي تمام زد
الزلزاليه اللي بتاثر على المنشا. انا لما يكون عندي مثلا منشا بالشكل ده، قبل ما نبدا نوزع القوه على كل سقف، قال لك والله الزلزال لما بيأثر من الارض، فبيبقى في قوه كبيره جدا اسمها بي بتأثر على الفاونديشن بالشكل ده. القوه بي ديت بتبدا تتجزأ على كل سقف، بتبدا تتجزأ بعد كده على كل سقف. احنا مهمتنا الاول نحسب القوه بي اللي هي جايه من تاثير الزلزال على المنشأ. قال لك القوه بي بتساوي ايه؟ زد في الاي في السي في الكي في الاس في الدبليو. طيب اول فاكتور اسمه زد، اول فاكتور اسمه زد. قال لك زد ده حاجه اسمها الزون فاكتور، بيعتمد على المنطقه اللي انت هتبدا تصمم فيها المشروع او تبدا تبني فيها الاستراكشر بتاعك. تمام؟ هنلاقي الكود المصري مقسم مصر الى 3 اجزاء. يعني احنا لو بصينا كده على الخريطه، تمام، هيقول لك مثلا المنطقه اللي مع الدلتا ونهر النيل والمنطقه دي كلها، تمام، المنطقه ديت هنسميها زون 2. المنطقه ديت زون 2. المنطقه الثانيه، تمام، المنطقه الصحراويه اللي هي فيها الصحراء بقى الشرقيه والغربيه والكلام ده، دي المنطقه ايه؟ 3. المنطقه الساحليه اللي ماشيه بقى مع الساحل البحر المتوسط والساحل البحر الاحمر، دي المنطقه ايه؟ 2. تمام؟ طيب احنا عندنا 3 مناطق زلزاليه. طبعا الخريطه دي مش مدرس جغرافيا، انا قاعد برسم لك خريطه. تمام؟ لا دمياط اكيد ساحليه طبعا هندسه، مش هنقول راس البر. لا الساحليه واحد. الساحليه واحد، المنطقه الساحليه اللي هي على البحر المتوسط، يعني اي منطقه على البحر المتوسط او البحر الاحمر تبقى واحد. تمام؟ اي منطقه صحراويه تبقى 3، اي منطقه مثلا مع نهر النيل او في الدلتا تبقى 2. طبعا معظم المنشات بترسم فين؟ على نهر النيل. طيب لو احنا في زون واحد هناخد الزد ده فاكتور ب1 من 10. تمام؟ لو احنا في زون 2 هناخد الفاكتور ده ب2 من 10، او زون 3 ب3 من 10. يبقى ده ليه 3 حاجات. تمام؟ يا اما ب1 من 10 او 2 من 10 او 3 من 10. تمام؟ طبعا احنا في المنطقه الثانيه احنا دايما هناخد ايه؟ الزد ب2 من 10. طيب تاني فاكتور اللي هو الاي ده بيعبر عن حاجه اسمها importance factor، معامل اهميه المنشأ. معامل اهميه المنشأ ده بيعبر عن اهميه المنشأ اللي احنا هنصممه. يعني ايه؟ قال لك والله الكود مقسم الاي دي الى حاجتين، فاكتور يا اما يكون بواحد يا اما يكون ب1.25. لو بواحد قال لك بواحد ديت لما تكون منشآت عاديه، يعني منشأ سكني، تمام، منشأ اداري، تمام، اي منشأ سكني واي منشأ اداري بيكون عليها منشآت عاديه، بناخد الفاكتور بواحد. طيب 1.25 لما تبقى منشآت طوارئ، تمام، يعني فيها حركه كتير، ممكن مثلا تبقى زي المستشفيات، تمام، اي منشأ طوارئ يعني في حركه كتير، بناخد الفاكتور ب1.25. تمام كده؟ يبقى ده اللي هو ايه؟ طبعا اي منشأ عادي خالص هناخد ايه؟ فاكتور بواحد. طيب بعد كده في حاجه اسمها سي بقى. سي دي بقى اللي مهمه شويه. قال لك سي حاجه اسمها سايزميك فاكتور، او معامل الزلزال. كلمه سايزميك ديت تعني زلزال. تمام؟ سايزميك فاكتور. طب السي بتساوي ايه؟ السي بتساوي 1/15 جذر تي. السي بتساوي 1/15 جذر تي. طيب معنى ايه تي؟ قال لك تي الزمن اللي حصل فيه الزلزال بتاعت الزلزال، او الزمن اللي حصل فيه الزلزال. تمام؟ يبقى تي الزمن اللي حصل فيه الزلزال. طب تي نحسبها ازاي؟ تي بتساوي 9/100 بي اتش على جذر بي. تي بتساوي 9/100
تمام في اتش على جذر البي. تمام كده؟ طيب انا حسبت طب الاتش اللي هو ايه؟ ارتفاع المنشأ، والفي اللي هو عرض المنشأ. طيب انا حسبت التي، نطلع نجيب ايه؟ السي. قال لك السي لما تحسبها لا تزيد عن 12%. طب هي زادت عن 12%، نقوم ناخدها ب 12%. تمام؟ يبقى السي لا تزيد عن 12%. لو زادت احنا هناخدها ب 12%. تمام؟ طيب يبقى احنا كده حسبنا السي اللي هو ستاريزمنت فاكتور، اللي هو المعامل او الفاكتور الثاني. طيب الفاكتور الرابع بقى اللي هو كي. الكي ده فاكتور بيعتمد على النظام الانشائي نفسه اللي هيقاوم الزلزال. يبقى الكي معامل النظام الانشائي. بمعنى ايه؟ قال لك والله الكي دوت يعني مثلا انا لو هقاوم الزلازل بحوائط قص او بشير وول او بكور. تمام؟ هناخد الكده مثلا بواحد و33%. لو انت هتقاوم الزلازل مثلا باطارات او بفريمز و يعني بكاميرات واعمده باطارات، ممكن ناخد الكده مثلا بواحد. ممكن ناخد الكده مثلا بواحد. احنا بالغالب بنقاوم دايما الزلازل بايه؟ بشير وول وكور، فدايما هنلاقي كده دايما معانا بايه؟ بواحد 33%. تمام؟ يبقى ده الفاكتور الرابع. طيب الفاكتور بقى اللي بعد كده الخامس اللي هو اس. اس ده بيعتمد على نوع السويل. نوع السويل اللي احنا هنصمم عليها الفاونديشن دي. تمام؟ الكود مقسم السويل الى ثلاث انواع. في سويل كثيفه دنس، في سويل ميديوم، في سويل ايه؟ ضعيف. تمام؟ لما تبقى سويل كثيفه يعني ايه؟ مثلا ممكن زي الصخر، زي سويل قويه جدا بتقدر تشيل الزلزال. تمام؟ فهتلاقي الاس ده واخده بواحد. تمام؟ انما لما تبقى تربه متوسطه الكثافه، تمام، فبياخد الفاكتور ده بواحد و15%. تمام؟ وانا هبقى اجيب لك جدول برضه في ترتيبه السويل عشان نقدر نطلع منها المعامل اس حسب نوع التربه اللي احنا هنصمم عليها. تمام؟ يبقى الاس ده بيعتمد على نوع التربه. اس ده هناخده بكام؟ لو هي تربه متوسطه، وهي بالغالب بتكون تربه متوسطه الكثافه 1 و15%. تمام؟ طيب الفاكتور بقى الاخير اللي هو السادس ده يعتبر اهم فاكتور فيهم. اللي هو الفاكتور دبليو. دبليو بقى بتعبر عن وزن المنشأ. تمام؟ طيب يعتبر فاكتور مهم ليه؟ لأن وزن المنشأ مش مثلا بالطن على متر مربع، يعني أقول لك كفر زائد لايف لود زائد كون ويت زائد الكلام ده مثلا تطلع لك هنا طن على متر مربع. قال لك لا، ده وزن المنشأ بالطن. يعني فاكر كده لما كنا بنطلع مثلا في الشيت اكسل البيلدنج لود، كنا بنعمل دايركت فورميشن ونجمع اوزان العمدان كلها. هو ده بقى وزن المنشأ بس بالطن. طيب قال لك ده بس مش وزن المنشأ كله، ده وزن الديد لود بس للمنشأ، اللي هو عباره عن ايه؟ الدبليو ديد اللي هو مثلا عباره عن اون ويت زائد الكفر زائد ايه؟ البول لود، يعني احمال الجدران والاون ويت والكفر والكلام ده كله، ده المقصود بقى الدبليو ديد. بس حمل مركز، حمل كونسنتريتد. طيب يبقى الحمل ده في الاخر لازم تكون وحدته ايه؟ طن مثلا. تمام؟ طيب بس ده بقى في حاله واحده بس. قال لك ده في حاله ايه؟ ده لو كان اللايف لود كان اقل من ويساوي 500 كيلو جرام على المتر مربع. يبقى احنا هناخد وزن الديد لود بس. وزن الديد لود بس لو كان اللايف لود اقل من 500 كيلو جرام على المتر مربع. طيب اللايف لود زاد عن 500 كيلو جرام على المتر مربع، هيبقى في الحاله ديت الدبليو هتساوي دبليو ديد. مش هاخد بقى كل اللايف لود، انت هتاخد نصه بس، هنقول زائد نص الدبليو لايف لود. تمام؟ يبقى احنا عندنا دلوقتي اللايف لود اقل من 500 كيلو جرام يبقى دبليو ديد بس. اللايف لود زاد عن 500 كيلو جرام يبقى دبليو ديد زائد نص اللايف لود. تمام؟
معظم المنشآت اللي هنيجي نعملها هتبقى درجتها اقل من 500. تمام؟ حاليا هناخد ايه؟ وزن الديد لود بس. احنا كده حسبنا كل المتغيرات في المعادله، الزد والاي والسي والكي والاس والدبليو. نضرب المعاملات دي كلها ببعضها نطلع ايه؟ القوه بي. تمام؟ طبعا هتلاحظ ان دول كلهم فاكتورز، يعني مثلا 1 من 10، 1 من 15، 1 33، دي كلها معاملات. انما الدبليو هي القوه او الوزن، الوزن المركز. تمام؟ طيب المعاملات ديت يعني لو انت فكرت فيها شويه هتلاقي المعاملات ديت بتحول لك الوزن الكونسنتريتد او الفيرتيكال لود الى وزن ايه؟ الى قوه لاترال لود اللي هي قوه الزلزال. تمام؟ طيب انا خلاص حسبت الفي. حسبت اول حاجه الفي اللي هي القوه اللي بتاثر في البيز جايه لك من الارض. عاوزين بقى نبدا نوزع الفي ديت على المنشا. يعني نبدا نجيب قوه لاترال كده كده بالشكل ده. فهنبدا بقى في قانون كده بيوزع لك القوه ديت. طب القانون ده بيوزع لك القوه بي على الارتفاعات كلها على كل دول. طب القانون ده فيه ايه؟ هتقول لي انا عارف كل اللي فيه ما عدا حاجه واحده بس اللي هي الاف تي او بنسميها الاف توب. يبقى البي احنا عارفينها القوه اللي احنا لسه حاسبينها من شويه. الدبليو اللي هو وزن البلاطه. الاتش اللي هو ارتفاع ايه؟ البلاطه. تمام؟ طيب يبقى اللي انا مش عارفه بس ايه؟ الاف دي اللي هو احنا بنسميها اف توب. طب يعني ايه اف توب؟ قال لك الاف توب ديت لها قانون. اف توب بتساوي 7% في التي في الاي. تمام؟ طيب قال لك الاف توب دي قوه بتظهر في اخر دور خالص بس في حاله واحده بس. لو احنا جينا حسبنا التي لقينا التي اكتر من 7 من 10. فاكر التي اللي هو زمن الزلزال؟ لو احنا جينا حسبنا التي لقينا التي اكتر من 7 من 10 هناخد اف توب بكام؟ ب 7% في التي في البي. الاف توب ديت يعني الزلزال بيأثر كده. قال لك والله لو التي او زمن الزلزال زاد عن 7 من 10 ثانيه هيبدا في قوه عكسيه على اخر دور تتولد كده اسمها اف توب. طب القوه ديت لازم تتطرح من ايه؟ من جميع القوى اللاترال اللي بتاثر في الاتجاه الثاني. تمام؟ لذلك احنا لو بصينا في المعادله احنا قلنا ايه؟ في ناقص اف توب. طيب لو كان التي اقل من 7 من 10 يعني زمن الزلزال اقل من 7 من 10 يبقى في الحاله ديت هيبقى اف توب بيساوي صفر. تمام؟ حسبت التي كده اقل من 7 من 10 يبقى على طول مفيش اف توب، اف توب بصفر. تمام؟ طيب يبقى دلوقتي يا جماعه احنا عندنا دلوقتي اف توب تمام بتظهر لما التي بتزيد عن 7 من 10. كده في مشاكل بقى. طب انا عاوز احسب القوه ديت خلاص يبقى البي كلها حاسبينها والتي لو موجوده هنطرحها من البي. طيب يعني ايه بقى اتش اي في دبليو اي على سمشن دبليو اي في اتش اي؟ انا مثلا عاوز احسب القوه في الدور الاخير خالص اللي هو احنا هنسميها مثلا اف 1. فهنقول ايه؟ هنقول مثلا اف 1 بتساوي، هنقول مثلا بتساوي ايه؟ الفي ناقص الاف توب في اتش 1 في دبليو 1. ايه المقصود ب اتش 1؟ قال لك اتش 1 ارتفاع، مش بس ارتفاع الدور الاخير ده منسوبه من الدور الارضي. يعني ايه؟ يعني اتش 1 اللي هي الارتفاع ده كله. تمام؟ طب دبليو 1 سقف الدور الاخير بس. تمام؟ دبليو 1 سقف الدور الاخير بس على سمشن دبليو اي في اتش اي. يعني ايه؟ هتقعد بقى تضرب دبليو اي في سقف الدور الاخير في ارتفاعه زائد سقف الدور اللي قبله في ارتفاعه زائد سقف الدور اللي قبله في ارتفاعه. تمام؟ يبقى هنا هنقول ايه بقى؟ مثلا اتش 1 في دبليو 1 زائد اتش 2 في دبليو 2. طب اتش 2 اللي هي ايه؟ الارتفاع لحد هنا بس. طب اتش 3 الارتفاع لحد هنا بس وهكذا.
طب ما انا ممكن يكون عندي السقف ده الدبليو فيه ثابته، يعني وزن الاخير زي الثاني زي الثالث زي الرابع، ممكن ناخد الدبليو مشترك ونقول ايه اتش 1 زائد اتش 2 زائد اتش 3 وهكذا. طب والله لو حصل الكلام ده كمان، ما هو الدبليو اللي في المقام ده زي الدبليو اللي في البسط، هنقوم نشيل الدبليو اللي فوق مع الدبليو اللي في المقام. تمام؟ يبقى لو كانت الاسهم كلها لها وزن واحد، المعادله هتبقى ايه؟ هتبقى بي ناقص اف توب في اتش 1 على اتش 1 زائد اتش 2 زائد اتش 3 وهكذا. واحنا هنشيل الدبليو اللي فوق مع الدبليو اللي فوق. ده لو كان الاوزان كلها ثابته. تمام؟ الدبل اللي في القانون اللي تحت ده سقف وزن السقف لوحده. وزن السقف لوحده. لكن الدبل اللي فوق دي سقف الدبليو البي ديت وزن المنشأ كله. تمام؟ الكلام ده واضح يا جماعه؟ واضح الكلام ده كده؟ طيب انا بقى خلي بالك انا لحد دلوقتي بحسب القوه. انا جايب ايه؟ انا جايب اف 1 واف 2. طب انا هتلاحظ ان القانون كاتبه اف اي جي. معنى ايه كلمه اف اي جي؟ يعني في قوه في اتجاه اكس. لو انت فاكر بقى المره اللي فاتت كنا قلنا ايه؟ المنشأ بالشكل ده، في قوه بتاثر في اتجاه اكس، في قوه بتاثر في اتجاه ايه؟ واي. طب انا اعرف منين هي الاف اللي هتحصل ديت في اتجاه اكس ولا في اتجاه واي؟ اقول لك بقى، لو انت فاكر من شويه كنا احنا بنكتب ايه؟ كنا احنا بنكتب مثلا السي بتساوي 1 على 15 جذر تي، مش كده؟ وقلنا بعدها ان التي بتساوي 9% في الاتش على الجذر البي. تمام؟ هي البي ديت عباره عن ايه بقى؟ انت عندك 2 بي، بي 1 وبي 2. لو احنا بنحسب القوه في اتجاه اكس يبقى هنطلع بي 1 وبي 1 هتطلع تي 1 وتي 1 هتطلع سي 1. يبقى في الحاله دي لو احنا عوضنا بسي 1 في القانون هنطلع ايه؟ القوه في اتجاه اكس. حد فهمني كده؟ اهو احنا يا جماعه من شويه قلنا ايه؟ قلنا ان السي بتساوي 1 على 15 جذر تي. تمام؟ طيب التي قلنا بعدها على طول بتساوي كام؟ 9% في الاتش على جذر بي. البي دي عباره عن ايه؟ انت عندك عرضين بي 1 وبي 2. طب انا لما اعوض ببي 1، تمام؟ لو عوضت ببي 1 يبقى انا هطلع تي 1، ولو عوضت بتي 1 يبقى انا بطلع ايه؟ ولو عوضت بالمعادله الكبيره ديت عن سي 1 يبقى انا بطلع القوه في اتجاه اكس، او اللي هنسميها مثلا في ار، اللي لو عوضنا بيها هنطلع اف ار. تمام؟ طيب انا كنت بعوض ببي 2، تمام؟ يبقى هنطلع تي 2، يبقى هنطلع بعد ما نعوض بتي 2 هنطلع سي 2، يبقى هنا هنطلع ايه؟ بي 2 هنطلع القوه في اتجاه ار. الكلام ده واضح كده؟ يبقى احنا المفروض نطلع القوه في اتجاه اكس ال 12 دول لو احنا عوضنا بتي 1 او عوضنا بي 1، وهنطلع القوه ال 12 دول في اتجاه واي لو احنا عوضنا بايه؟ بي 2 وطلعنا تي 2 وسي 2 وهكذا. الكلام ده واضح كده؟ تمام كده؟ فهمنا يا جماعه ازاي نحسب اللقطه الموجوده على كل سقف؟ فيها مشكله؟ في مشكله الكلام ده؟ هل في ايه كده؟ وبعدين الناس اللي ما بتكتبش ده مش فاهم. الكلام ده مش في الفيديو. طيب احنا دلوقتي يا جماعه يعني من المفترض نبدا نحسب بقى ايه القوه ديت على كل دور. اهم حاجه تكون فاهم الفاكتورز دي بتعبر عن ايه، وطبعا زي ما انت شايف الدبليو ديت مهمه جدا. تمام؟ وزن المنشا بس لازم يكون كونسنتريتد. وزن المنشا مركز. طب في بعض البرامج بقى بتحسب لك القوه على كل دور على طول من غير ما تقعد تعوض بقى في الكلام ده. طب احنا ممكن نعمل بديت شيت اكسل. ممكن نعمل بديت اكسل زي الاكسل اللي احنا عملناه قبل كده على في تصميم الاعداد. يعني شيت اكسل نعمل ايه؟ مثلا هنعمل اي برنامج بتيجي تصممه انت عاوز انبوت تدخله وتطلع ايه؟ اوتبوت. فانت ممكن تقعد تعمل خليه كده في الاكسل مثلا اسمها زد واي، تمام؟ وسي والكي والدبليو والاس، تمام؟ وتقعد تعمل ايه؟ قدامهم خليه كده. ده يعتبر انبوت في البرنامج، تمام؟ في الاخر ده تقوم انت جايب مثلا يعني خليه اسمها في، الفي بتساوي ديت في ديت في دي في دي، تمام؟
خليه كده حسب عدد الادوار اللي عندك، تمام، وتعوض بالقانون اللي هو ايه بتاع البي دوت عشان تبدا تجيب اللود على كل دول. تمام؟ يعني في البيت حاول تعمل الشيت اكسل ده، هو بسيط جدا لو انت فاهم المعادلات دي. تمام؟ طيب معايا كده يا جماعه، الكلام بقى اللي انا قاعد بشرحه دوت مهم جدا اكون فاهمه. تمام؟ علشان لو انا استخدمت برنامج، البرنامج ده ايه؟ البرنامج ده اعرف النواتج دي طلعت منه ازاي، افرض طلع لي نواتج مش مظبوطه. تمام؟ انا حسبت لك اللاترال لود ديت من البرنامج، حسبت اللاترال لود من البرنامج، ركز بقى معايا كده. تمام؟ فبيطلع لك القوه على كل سقف. تمام؟ زي ما انا حاسبها كده. هو طبعا بيطلع لك القوه ويند لود في اتجاه اكس وفي اتجاه واي، وبيطلع لك قوه الزلزال في اتجاه اكس وفي اتجاه واي. اما بقى شويه الاشارات اللي احنا اتكلمنا عنها المره اللي فاتت، قلنا مثلا في اكسنتريس موجب في الزلازل، في اكسنتريس سالب، والكلام ده لازم ناخده معايا في الاعتبار وانا شغال. طيب البرنامج طلع لك مثلا، قال لك الدور الاولاني بالنسبه احنا كنا بنشرح الاول الزلازل. تمام؟ قال لك والله الدور الاولاني هيبقى عليه مثلا 1 طن، الدور الثاني 1 و8، الدور الثالث عليه 2 و6 من 10. المفروض اجيب الكلام ده طبعا ال 12 دور في اتجاه اكس، وارجع تاني اعوض في المعادله واطلع الكلام ده فين؟ في اتجاه واي. احنا هنتكلم في نهايه الحصه ازاي نشغل البرنامج ده ونطلع منه النواتج دي بدل ما نحسب مانوال بايدينا. طيب امال انا شرحت مانوال ليه؟ عشان تبقى فاهم ايه المعادلات اللي جوه البرنامج، عشان لو انت حبيت تعملها على الاكسل، تمام، يبقى حاجه كويسه جدا لما تكون فاهم المعادلات اللي جوه البرنامج او البرنامج شغال ازاي. طيب ندخل بقى النواتج دي ازاي في البرنامج. احنا الاول حسبنا قوه الزلزال، هنيجي من قائمه ديفاين ونقول static load cases، كأن انا هعرف حمل بالظبط اهو. static load cases. تمام؟ احنا حسبنا قوة الزلزال مثلا في اتجاه اكس، يعني حسبنا 12 لاترال لود في اتجاه اكس. هنيجي في اكس واحد او ايرث كويك في اتجاه اكس واحد، وهنيجي نقول حاجة اسمها موديفاي لاترال لود. موديفاي لاترال لود. تمام؟ هتلاقي اول حاجة بيقول لك ايه؟ يعني دخل لي الدور، انت عاوز تدخل لاترال لود على الدور دوت. انا مثلا عاوز ادخل لاترال لود على الدور الاولاني. طب الدور الاولاني ده انت كنت عامله ديافرام، الحصه اللي فاتت كنا عاملين مسميين الديافرام بتاعه ايه؟ ها؟ دي واحد، لو واحد بقى كان ملخبط في الديافرام عمل ستيرو واحد ديافرام اتنين والعكس والكلام ده، يبقى الدنيا ملخبطه خالص. تمام؟ لذلك انا قلت لك لازم اكون متاكد ان الديافرام ستيرو واحد تي واحد، اتنين دي اتنين. تمام؟ طيب بعد كده نبدا ندخل القوه اف اكس. تمام؟ لو احنا كنا بنحسب ايرث كوك في اتجاه اكس. طب انت هتلاحظ بقى ان لو عندي مثلا 100 دور، هقعد كل شويه اقعد اطلع ايه؟ ستيرو 2 واطلع دي 2. تمام؟ واكتب القوه في اتجاه اكس. لا بص كده، احنا واقفين على قوه الزلزال في اتجاه اكس، بس قبل ما نفتح موديفاي لاترال لود، يعني لو ضغطت على موديفاي لود نفسها وبعدين قلت موديفاي لاترال لود، فالبرنامج راح اوتوماتيك عمل ايه؟ ها؟ كتب ايه؟ اسم الدور والديافرام بتاع الدور. تمام كده؟ هي ديت يعني قبل ما تفتح بس موديفاي لاترال لود، يبقى اضغط بس على موديفاي لود. تمام؟ وتقول موديفاي لاترال لود. طيب احنا طبعا ضاغطين على ايرث كويك في اتجاه اكس، هنبدا ندخل القوه بقى اللي في اتجاه اكس. يعني نبدا ناخد مثلا الدور الاولاني كان عليه كام؟ هتقول لي مثلا 1 و 700. نبدا نيجي هنا في البرنامج نقول والله الاسطور الاولاني كان ايه؟ كان عليه بواحد 700، وناخد القوه الثانيه. تمام؟ ونبدا نيجي في البرنامج نبدا ننسخ ايه؟ القوه الثانيه اهو، وهكذا. عندي بقى 12 قوه نبدا ناخدها كوبي ونجيبها ايه؟ في البرنامج. طبعا هو هتلاحظ ان مش هتعرف تاخدهم كلهم كوبي، لان لو خدتهم كلهم كوبي كده هيقوم ياخد معاك ايه؟ الارقام دي. تمام؟
فانت هتضطر تقعد تنسخ كل ايه، او ممكن تبقى تودهم للاكسل الاول بحيث تفرض الارقام ديت تقوم واخدهم كلهم كوبي وجايبهم على البرنامج على طول. الكلام ده فيه مشاكل؟ طيب تمام. نفترض ان احنا يا جماعه كتبنا ال 12 قوه، يعني كتبنا ال 12 قوه اللي بتاثر على المنشا كده. طيب لو تفتكر بقى كنا احنا الحصه اللي فاتت قلنا والله القوه ديت مش هتاثر في السي جي للمنشا، ده القوه ديت هتاثر في حاجه اسمها السي جي بس في اكسنترستي. تمام، يعني دي القوه ال سي بلوت في اتجاه اكس واحد، المفروض يبقى في اكسنترستي مقداره ايه؟ ايه واحد. تمام، وايه واحد كانت ايه؟ 5% من العرض من دي واحد. طيب بص كده معايا بقى. هنلاحظ ان البرنامج هنا بيقول لك والله ابدا دخل لي بقى الاحداثيات اللي انت عاوز تاثر فيها. طبعا مش هروح اكتب له احداثيات السي جي. طيب تمام. هاجي تحت ان هو تلاقي البرنامج قايل لي ايه؟ ابلاي ات سنتر اوف ماس، يعني انا هاصل لك بالقوه اللي انت تكتبها ديت في السنتر اوف ماس. في السنتر اوف ماس بس؟ لا، ويز اديشنال اكسنترستي بنسبه 5%. يعني انا مش هعمل حاجه خالص، هقول للبرنامج كده ابلاي يعني اصل لي بال 12 قوه دهمت في السنتر اوف ماس. تمام، فراح لغالي ايه؟ الاحداثيات لانه خلاص عارف السنتر اوف ماس. تمام، مع اكسنترستي كام؟ 5%. ديت ريشيو. يقول لك اكسنترستي للاول ديافرام، لكل الديافرامز اللي عندك 5%. تمام، الكلام ده واضح كده يا جماعه؟ طبعا لو كان عرض المنشأ في اتجاه اكس نفس عرض المنشأ في اتجاه واي، يعني بي 1 بتساوي بي 2، ال 12 قوه اللي احنا هنطلعهم في اتجاه اكس هيساووا من ال 12 قوه فين؟ في اتجاه ليه؟ لان هي نفس المعادله، هي احنا بنعوض مثلا ببي واحد بنطلع تي واحد، لو تي واحد متساويه مع تي 2 هيطلع لك برضو نفس القوه فيه. تمام؟ طيب اذا لو احنا مثلا قلنا الاثنين متساويين ممكن انت تقوم واخد الكلام ده كله كوبي كده، الارقام دي كلها كوبي، او بعد ما تكتبهم مش هتكتبهم تاني هناك بقى، هتبدا ايه؟ هتقول مثلا كوبي من هنا. لو انت عاوز تنسخ ال 12 قوه ممكن تقول كوبي من هنا وتعمل اوكي، وتروح بقى في اتجاه واي وتدخل القوه. بس قبل ما نروح لاتجاه واي في قوه تانية في اتجاه اكس بس بالسالب، يعني بس الاكسنتريست بتاعها ايه؟ بالموجب ولا بالسالب؟ احنا قلنا اكس واحد اكسنتريست بوزيتيف، اكس 2 ايه؟ اكسنتريست نيجاتيف. يبقى لو علمنا على الاكس 2 وعملنا موديفاي الاول وموديفاي لاترال لود، هنبدا بقى نمسح الاف اكس ديت. تمام، طبعا هي برضو اكس مش كده؟ يبقى احنا هننسخهم تاني في اتجاه اكس. لو انا عاوز انسخ ال 12 قوه كلهم نبدا ايه؟ نعلم على دي كلها كده ونيجي من اديت ونقول له ايه؟ صاد لارجر، ونقول له بيست. فهو بدا ينسخ لك ايه؟ ال 12 قوه لو انت كنت نسختهم كلهم. طيب ونقول برضو ابلاي ات سنتر اوف ماس، بس خلي بالك بقى هنا اكس 2 اكسنتريست نيجاتيف. تمام، فلذلك لازم نيجي بقى على موجب 500 ديت وايه؟ ونكتبها سالب 500. يبقى انت عندك القوه في اتجاه اكس هتكتبها مرتين، مره مع موجب 500 عشان في اكسنتريست بوزيتيف، ومره مع سالب 500 عشان في اكسنتريست ايه؟ نيجاتيف. تمام كده؟ طيب اوكي، يبقى هي دي قوه واحده اكس 1 واكس 2 قوه واحده، بس ايه؟ احنا كتبناها مره موجب 500 ومره سالب 500. ولو كان العرض بي 1 هو نفس العرض بي 2 هنيجي برضه ناخدها كوبي نفس الكلام ونقول ايه؟ موديفاي، ونبدا بس ايه؟ المره دي هنبدا نكتبها في اف واي بقى. تمام، طبعا المره دي بقى هنكتبها في اف واي، بس هنفتح ملف الوورد تاني ونبدا ناخد القوه في اتجاه واي اللي احنا حاسبينها من البرنامج. تمام، ونبدا نكتبها بقى المره دي فين؟ في اتجاه واي. يعني انت قصدك مثلا اكتب 2 سالب و2 موجب؟ انا مش هعمل كده ليه؟ لان اخدت تاثيرهم في اللود كومباينيشن. عملت لود كومباينيشن 26 حاله
خدت اكس واحد بالموجب من الشمال، وخدت اكس 2 ايه؟ اكس واحد برضو من السالب من اليمين. تمام؟ خلي بالك كده معايا. هنا بقى الاشاره خلي بالك مهمه، طبعا لازما واي واحد تبقى الاشاره ايه؟ موجبه 5% الموجب. ولو احنا جينا بقى في واي موديفاي لاترال لود يبقى الاشاره دي ايه؟ سالبه. تمام؟ واضح الكلام ده كده؟ طبعا هي العمليه دي بتاخد منك وقت طويل، لان انت بتقعد تحسب بقى ال 12 دور على كل دور. تمام؟ تحسب اللاترال لود على كل دور، وبعد كده بتبدا تدخلهم في البرنامج بالشكل ده. تمام؟ بس العمليه بسيطه جدا زي ما انت شايف. انا كل اللي بعمله بقوم واخد بقى اكس واحد كوبي واجيبه في اكس 2، بس اخلي بدل اكسنتريستي موجب 5% اخليه سالب 5%. نفس الكلام اجيبه قوه في اتجاه واي. تمام؟ موجب في واي واحد وسالب اكسنتريستي في واي 2. الكلام ده فيه مشاكل؟ طيب تمام. الملف اللي عندك دلوقتي في الشاشه، ركز بقى معايا، ركز معايا كده. احنا دلوقتي حسبنا القوه في اتجاه اكس. تمام؟ ودخلناها جوه البرنامج وقلنا ابلاي سنتر اوف ماس، وطالما قلنا اكس واحد يبقى القوه ديت ايه؟ موجب 5%. طيب انا مش هقعد بقى اكتب الكلام ده تاني في اكس 2، هي نفس القوه بس اكسنتريستي سالب. فنقوم احنا معلمين على القوه دي كده، وممكن نعمل كنترول سي او اديت وكوبي. تمام؟ واوكي. هنيجي بقى على اكس 2. تمام؟ وموديفاي. احنا كنا عاملين قبل كده موديفاي لود، فمش هنقعد بقى كل شويه نعملها عشان نعمل موديفاي لاترال لود على طول. طيب ونيجي نعلم بقى على نفس عدد الخانات، على نفس عدد الخانات، ونعمل كنترول في، هيجيب لك نفس القوه اللي هناك هنا، بس ايه؟ سالب 5%. تمام؟ القوه دي برضو في اتجاه اكس، نفتح برضو واي موديفاي، بس المره دي بقى طالما في واي هنيجي اف واي وبعدين ايه؟ نعمل نص وموجب 5%. اوكي. ونيجي بقى على اكس على واي 2 وموديفاي. تمام؟ ونبدا نيجي في اف واي برضو وسالب 5%. تمام؟ بنقول تاني يا جماعه ان اكس واحد ديت قوه في اتجاه اكس بس اكسنتريست موجب، اكس 2 قوه في اتجاه اكس برضو بس اكسنتريست ايه؟ سالب، هي نفس القوه بس سالب 5%. وواي واحد قوه في اتجاه واي بس اكسنتريست موجب، واي 2 قوه في اتجاه واي بس اكسنتريست سالب. ده بالنسبه لاحمال الزلازل. طيب بالنسبه بقى لاحمال الرياح، احنا عرفنا دلوقتي ازاي نحسب قوه اللاترال لود للزلزال باستخدام معادله الكود المصري. قوه الرياح بقى اسهل بكتير جدا، يعني مش هنكتب معادله كبيره زي الزلازل، هي معادله بسيطه جدا بنحسب بقى قوه الرياح. حمل الرياح بيساوي سي في كي في كيو تالت، سي في كي في كيو تالت. طيب ايه المتغيرات اللي في المعادله ديت؟ قال لك سي حاجه اسمها الاكسبوز فاكتور، معامل التعرض. يعني ايه؟ هل الرياح اللي بتاثر على الوجهه ديت رياح كومبريشن ولا رياح سكشن؟ يعني بتعمل ضغط على المنشا ولا بتعمل سحب؟ تمام؟ طبعا هي لو كانت كومبريشن هناخدها مثلا بكام؟ ب 8 من 10. سكشن مثلا بنص. يعني مثلا يا جماعه عندي الرياح، عندي واجهه المنشا اهو، لو الرياح جايه كده هتعمل كومبريشن على الواجهه دي كده. لو الرياح جايه من الجهه الثانيه فبالتالي هتعدي كده وتعمل سكشن يعني شد على الواجهه دي كده. يبقى كومبريشن 8 من 10، سكشن بكام؟ بنص. تمام؟ طب الكي بنسميه الهايت فاكتور. الكي الهايت فاكتور، الكي دي بتعتمد على ارتفاع المنشا. بمعنى ايه؟ اول 10 متر من ارتفاع المنشا بناخد الكي بواحد. ال 10 متر اللي بعد كده هنزود 1 من 10 تبقى 1 و1 من 10. ال 10 متر اللي بعد كده هتبقى ايه؟ 1 و2 من 10. يعني مثلا ارتفاع المنشا اهو اول 10 متر
تبقى الكي بكام؟ بواحد. 10 متر بعد كده واحد، واحد من 10 وهكذا. يعني ممكن نقول دايما اول 3 ادوار بواحد، التالت ادوار اللي بعد كده واحد، واحد من 10 وهكذا. يبقى الكي بنسميه معامل التعرض. الكيو بقى او الكي معامل الارتفاع. الكيو ضغط الرياح بقى على الوجه، والكيو ديت بتعتمد على المنطقه اللي انت فيها، لان قوه الرياح بتختلف من المنطقه للثانيه. تمام؟ احنا مثلا لو هنا في المنصوره هناخد الكيو مثلا ب 50 كيلو جرام على المتر مسطح. خلي بالك بقى من الوحده دي، يعني كل متر مسطح من الوجه بيأثر عليه 50 كيلو. طيب هو احنا قوه الرياح يعني ايه؟ احنا عندنا منشأ بالشكل ده وانا مقسمه لكذا دور. تمام؟ انا عاوز احسب بقى القوه على السقف ده، قوه الرياح في السقف ده. تمام؟ فناخد نص القوه اللي فوق او نص الارتفاع اللي فوق ونص الارتفاع اللي تحت، يعني الرياح بيأثر على الواجهه دي. طيب انا بقول لك دلوقتي كل متر مسطح من الواجهه عليه 50 كيلو جرام على متر مربع. يبقى انا لو ضربت السي في الكي في الكيو هيجيب لك قوه، بس خلينا قائمه على المتر مربع. طب ما احنا عاوزين قوه كونسنتريتد، فنقوم ضاربين في ايه؟ في المساحه. تمام؟ طب مساحه ايه بقى؟ هيبقى الارتفاع دوت في ايه؟ في العرض بقى العمودي على السبوره، يعني هيبقى العرض اللي هو كده. تمام؟ يبقى الرياح بيأثر على الوجه بالشكل ده. يبقى الارتفاع اللي هو نص الدور اللي فوق ونص الدور اللي تحت في عرض الوجه. تمام كده؟ تمام. يبقى انا دلوقتي لو ضربت القوه ديت في المساحه هيجيب لك الوزن ايه؟ او القوه بالطن. في كل سقف بقى، مثلا السقف الدور الاولاني نبدا ناخد ايه؟ النص ده والنص ده. تمام؟ سقف الدور اللي فوق ناخد النص ده والنص ده. طيب خلي بالك طبعا كل ما نطلع لفوق كل ما القوه ايه؟ هتزيد ولا تقل؟ هتزيد ليه؟ لان الكي بتزيد. كل 10 ادوار الكي او كل مثلا 10 متر الكي بتزيد 1 من 10. يبقى كل ما نطلع لفوق كل ما الدبليو تزيد معانا، لحد ما نطلع لاخر دور خالص هنلاقي ان الدبليو ديت قليله جدا، اقل حتى من الدور الاولاني. ليه بقى؟ لا عشان انا خدت بس نص ارتفاع الدور. تمام؟ هو المفروض يبقى اقصى لود، اقصى لود في حاله واحده بس. لو كنت عامل كمان سور للسطح، الرياح السور بتاع السطح ده واخد نص مثلا ارتفاع الدور اللي فوق، فما هي تبقى اقصى قوه. طب ما فيش سور يخش البلاطه على طول، يبقى الرياح بتاثر على ايه؟ على نص دور بس. تمام؟ طيب الكلام ده فيه مشاكل. حسبنا دلوقتي القوه برضه للرياح. طب انا بحسب للواجهه ديت قوه اتجاه اكس، للواجهه الثانيه قوه اتجاه واي. هنا بقى لا بنحتاج وزن البلاطه ولا الكلام ده خالص، هي معاملات بسيطه جدا، سي في كي في كي. تمام؟ برضه هو في برنامج بيحسب لك الكلام ده بدل ما تقعد تحسبه بايدك، وانت ممكن تعمل اكسل برضه يحسب الموضوع ده. تمام؟ ادي يا جماعه اللاترال لود اهيت على كل سقف. مثلا سقف الدور الاولاني عليه وليكن 4.3 طن قوه مركزه، هتلاقي القوه بتزيد اهي، القوه بتزيد كل ما نطلع لفوق لحد ما نوصل للدور الاخير خالص. القوه اقل حاجه ليه؟ لان احنا خدنا نصها بس. طب وهتلاحظ ان القوه بتثبت كل مثلا 3 ادوار اهو، ثبتت هنا ليه؟ لان الكي ثابته. تمام؟ والقوه ثبتت هنا. تمام؟ وثبتت هنا. تمام؟ لان الكي ثابته كل 10 متر. طب عاوزين برضو ندخل القوه ديت في البرنامج، هنيجي برضو تفاين ونقول ستاتيك لود كيزز، بس احنا كنا بنحسب ويند اكس فنعلم على دبليو اكس وموديفاي. لا قبل ما نعمل موديفاي لاترال لود نعمل ايه؟ موديفاي الاول، موديفاي لاترال لود، فجاب لك الكلام ده كله اهو. هنبدا بقى ننسخ قوه في اتجاه اكس، ستيرو واحد، ديافرام واحد، قوه في اتجاه اكس بكذا، وهكذا في الدور الثاني الدور الثالث وهكذا. صعب الحكايه دي كده؟ حسبت في اتجاه اكس مفيش هنا بقى اكس انترست، هو البرنامج بيأثر دايما فين؟ في السي جي، في السي جي بتاع البلاطه. تمام؟ طيب حسبنا دبليو اكس، نيجي على دبليو واي. تمام؟ ونقول برضو موديفاي
وندخل القيمه ايه في اتجاه واي بقى المره دي. صعب الحكايه دي كده. طيب انت معاك الملف فيه دبليو واي كمان، عاوزك سريعا كده تعمل الدبليو 1 او الويند لود كلها. هم؟ طيب انا دلوقتي عملت الويند لود في البرنامج. لحظه كده. طبعا الويند لود اسهل بكتير جدا، هما ويند اكس ويند واي. تمام. وتخلي بالك وانت بتعمل ويند اكس هتتكلم في ايه؟ في اكس. طيب بعد كده ويند واي يبقى لازم القوه في اتجاه اف واي. تمام. طب هو اللاب ما فصلش عندي. اكمل وخلاص وانتوا سامعين.